خلينا نروح على النادي نلعب، يلا من دون كلام. اليوم رح نلعب تمارين صدر، كل تمرين 3 جولات على 12 عدي. هلأ رح ألعب أول تمرين مع الكوتش شهودي. ورح نبدأ بتاني تمرين كمان 3 جولات على 12 عدي. يلا خلينا نكمل. وأخذنا استراحة دقيقة تقريبا عشان نبلش بالتمرين الثالث. Let's go. هلا الكوتش عم تعلمني كيف العب، بس انا ما عم بعرف العبها. يمكن انا ايدي قصار ما بعرف، او عطيتني جمبل صغير كتير، قلت لها شو هاد؟ هلا بتضحكوا علي العالم، قالت لي لا مو مشكلة عادي، لا تشيلي اوزان كتير لان انت ما يحتاج تكبير الحمد لله. يلا خلينا نكمل. عملنا هذا التمرين 3 جولات على 12 عدي كمان. وهلا رح نبدأ بالتمرين الرابع، كمان حنلعب 3 جولات على 12 عدي. وخلصنا هداك التمرين. هلا رح نبلش كمان التمرين الخامس، كمان 3 جولات على 12 عدي. هلا اول شي كل تمرين الكوتش بتلعبه قدامي مرة علشان انا ارجع اعيد، يعني انا set وهي set، انا set هي set، نلعب هيك لحتى نكمل تصوير ونكمل كل التمارين انا وياها سوا. كمان هلا رح نبدا التمرين السادس، كمان نفس ال system، 3 جولات على 12 عدي. وهلأ رح نمشي 5 دقايق على ال orbitrack، وبعدها رح نمشي 5 دقايق cardio جبلي. يلا نكمل. الجهاز ما كان يمشي معايا جبلي، يمكن عاطل، فقلت خليني أرقد لي شوي أحسن. وهلأ بحب لكم bye bye، وبحبكن كتير، وإذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا إنه تتابعوني. Bye bye.